السلام عليكم، مرحبا بكم. غادي ندير لكم واحد الفيديو اليوم يكون غير فيديو بلاستيكي خاص غير بالاواني ديال البلاستيك، شي حاجة قليله ماشي كلشي باش ما يكونش الفيديو طويل. غنحاولوا نزربوا على الفيديو وفي نفس الوقت نقدموا فيه اكبر عدد ممكن ديال المنتجات. عندنا هاد الشبكة هادي ديال الماعن اللي كتجي جوج étages. ال étage الاولاني راه كيكون simple، ال étage الثاني فيه البلاصة ديال المعلق وفيه هاد البلاصة ديال الطباصل. بالنسبة للمعلق راه كاين حتى هادو كيتحطوا هكا يعلقوا في الجنب. بالنسبة للمعلق كتجيب البلاطو ديالها. بالنسبة للالوان اللي كاينين راه كاين القهوي وكاين البيج ديالها. كاين هاد الماركة حتى هي جينا بنفس ال style ديال هاديك، غير كيكون فيهم غير ال gris بوحدو هو اللي كاين دابا. فيها واحد étage simple، حاجة نقية اللهم بارك. بالنسبة للبلاستيك واعر واعر. فيها ثلاثة ديال البلايص ديال المعلق، بلاصة ديال الطباصل بالبلاطو ديالها. الشكل هو هذا كما كتشوفوا. هذه منظمة ديال الماعن وفي نفس الوقت مديكوريا. غادي نحاولوا نختصروا شوية. بالنسبة للبواطات راه فيها تقريبا جميع العبارات كيكونوا. هذه تكون 3 ايطرو الساقطات ديالها كما كتشوفوا. بالنسبة للبانيوات راه كاين هادو فيهم 5، 1 2 3 4. هاد الدخلانيين فيها جوج. بالنسبة للوان اللي كاينين كاين الخضر وكاين الازرق. السلة ديال الدراري فيها هاد اللون وفيه ديال البنات حتى هو كاين جوج الالوان اللي كاينين تقريبا. واحد البواطه اخرى شكل اخر، هذه كبيرة تكون تقريبا 8 ايطرو، ما دايرينش العبار بالضبط، 7 ايطرو 7 باليدين فيها. بالنسبة للالوان اللي كاينين راه كاين هذا اللون هذا في العطايه وكاين البنفسجي. كاين هاد الماركة حتى هي، هذه 5 ايطرو ساقطات باليد ديالها. بالنسبة للوان كاين بنفسجي. بالنسبة للبلاستيك راه حاجة نقية اللهم بارك. ستيلا 3 ايطرو تقريبا 2700. كاين هادي ديال 5 ايطرو، 5 ايطرو. الناس اللي كيبغيو شي حاجة ديال 5 ايطرو كاينه، ديال 3 ايطرو كاينه. هاد ال bocal فيه هذا وفيه الكبير ديالو. بالنسبة لهذوك اللي كانوا طوال محبين اللي كيسول عليهم كلشي راه مازال ما داخلين، نهار يدخلوا ان شاء الله غنحط لكم فيديو حيت عندي فيهم commande شحال من وحده سولات عليهم. هاد المنظم ديال البيض كيهز 30، هذا جيب البلاطو حطو انا direct. ال pharmacien راه باقيين فيه تقريبا واحد 3 ديال ال pièces. بالنسبة للبواطات كاين هذا دائريين، دائريه هذه العبار ديالها تقريبا 3 ايطرو ونص. الساقطات ديالها بالغطايه. هذا العبار حتى هو راه كاين. هادو الطوال الناس اللي كيبغيو يدير شي حاجة بحال تقريبا كيلو تاع الحلوى ولا كيلو ونص حتى لجوج، راه هادو كاملين يخدموا فيهم المربى، فيهم الطويلة، فيهم الدائريه. هادو تا هما هاد الماركة هادي راه كاينه فيها العبارات. بالنسبة للعبار اللي كاين ايطرو ونص، كاين 2 ايطرو. هاد ال bocal هكا ديال تركيا شي حاجة زوينة اللهم بارك، نقية، ايطرو 200. هادو ما بقاش عندي فيهم بزاف حيت déjà كانوا عندي وتقاداو، ما درتش ليهم لا فيديو لا تصور. ايطرو 700 على ايطرو 200. هذا تقدر تخوي غير بهكا، عنده 4 الساقطات هكا بحالو بحال الصغير ديالو. الشكل هو هذا. اللي بغى يسول على شي حاجة حيت كاين بعض ال pièces هنايا عندي مخلطين، فيهم 3 دراهم، فيهم 5 دراهم، 13 درهم، بحال هادو 18 درهم، مختلفين في الاثمنه. سكرينيها ويقدر يسولني في التعليق، يقدر يسولني في الخاص في الواتساب اللي بغى. المهم خذوا الحرية ديالكم، الا بغيتو تسولوا في الاثمنه عادي ماشي مشكل. هادو دايرين الضجة، كانوا كيتعلقوا في الروبيني هكا تحطهم في لابابو. بالنسبة للبواطه الثاني راه كاين هاد الشكل، فيها ال simple ديالها، كاين هاد اللون هكا rosé، وكاين هذا شيبي، كلهم نفس الشكل غير هادي مفتوح simple وهادو مغلوقين. الناس اللي كيبغيو يديروا شي حاجة ما تكونش كتبان راه هادو راه خدامين مزيانين. كيبغيو بهاد الشكل هكا ال plat، هادو راه كيخدموا الحلوى، تستف فيهم الحلوى مزيانين، يخدموا الكيكه، يخدموا التمر، يخدموا لاي حاجة. هادو منظمة تقدر تستعملهم بشكل يومي. كبيرة، الناس اللي كيبغيو شي حاجة كبيرة نعطيكم تقريبا العبار ديال هادي غتكون تقريبا 15 ايطرو حتى ل 16. غتكون هذه كبيرة. بالنسبة لهاد المنظمة تاع المجوره راه كاين هاد الشكل هكا بدائري، وكاين هاد الشكل الطويل كما كتشوفوا. هادو 3 دراهم كما قلت. بالنسبة للفيديو راه مخلط فيه الاثمنه مختلفين. بالنسبة للالوان اللي كاينين هما هادو، لا في المربع لا في الدائريه كاينين الالوان. الكرسي هذا باقي عندي فيه واحد، فهذا تبع اللهم بارك. وشنو نقول لكم عليه، واعر شي حاجة صحيحه. تقدر ديروا العكاز حتى توصل لبلاصه فين بغيتي تجلس، حل الكرسي وجلس، الصحة والعمل والجلسه مريحه في نفس الوقت. البواطه الدائريه هذه صغيرة، كاين هذا العبار هذا وكاين هذاك العبار الاولاني كبير، هذا كيجيب الغطايه قهويه بهذا الشكل. بواطه الحلوة هذه déjà دوزتها في واحد الفيديو واحد يومين دابا ولا 3 ايام تقريبا جينا فيه. بالنسبة لل quantité راه كاين في جميع البواطات وجميع البرودويات اللي غتشوفوا في هذا الفيديو راه كاين العدد. هذه هي اللي خارجه جديدة، عندها البلايص فين كتعلق، كيجيو بالقهوي 5 ديال ال pièces وبال gris خراعي ديال العطريه. هادو باش زوينين هما ما كيحتاجوش المعلقة، كدور هادي رش العطريه ديالك تالي دورها تاني تسد. بالنسبة للوان اللي كاينين جوج الالوان، ال gris والقهوي. هاد المنظم هذا تاع المعلق تاع المجوره اللوان كاين الابيض وكاين ال gris. بالنسبة للصغير زايد فيه حتى الازرق. العدد كما كتشوفوا راه كاين. بالنسبة للاثمنه راه كاين 20 درهم، كاين 13 درهم. القرعة ديال الماء البلاستيك كيبغيو شي حاجة ديال البلاستيك الاستعمال اليومي، خصوصا اللي عند الدراري. هذا يطيحها كاع من فوق الطفلة لتحت رجعها تاني، ما تخاف عليها تهرس. السطوله ديال الحلوة راه كاين هذا العبار هذا، الرخامه ديال الرخامه بيضاء والرخامه كحلة، وكاين ال simple ديالو اللي كيبين عبار ديال 5 اطرو تقريبا. هاد البواطه كبيرة الشكل هو هذا، حاجة نقية اللهم بارك، زوينة واعرة. العبار 16 اطرو تقريبا. كاينه هذه حتى هي، الناس اللي كيسولوا على 10 اطرو، هذه راه مزيانه نقية وصحيحه في نفس الوقت. هادو ديال السكر فيهم 3، واحدة كبيرة وواحدة moyenne وواحدة صغيرة. الدائريين ديالهم هما هادو، كيجونا بهذا الشكل. بالنسبة للاثمنه ديالهم راه الثمن فيهم واعر، 30 درهم فقط. ها هي شوف الشكل هو هذا، فيهم هاد الزواقه وفيهم زواقه اخرى. كاين هادو الصغار، الناس اللي كيسولوا على شي حاجة تاع 20 درهم، هادي 20 درهم. ونظم المسائل ديال السكر، اتاي، شوية تاع الزعفران الا كاين. راه كنضحكوا ما الا عمرتي هادي بالزعفران راه فليت هادي. المهم السكر واتاي والسنيده، ولا تقدر دير قهوة، تقدر دير اي حاجة اخرى. كاين هاد الشكل هكا مربع صغير، وكاين المربع الطويل ديالو بلا ما نحلو باش ما يكونش الفيديو طويل. 20 درهم، 30 30. السطل تاع الحلوة 18 اطرو. كاين هذا، هاد الزاج كيقولوا ليه simple، كيبين transparent، وكاين الابيض ديالو. هادي حتى هي راه فيها 3، كتجينا بهاد الشكل هكا، حتى هي فيها 3 ديال البواطات من الصغيرة للكبيره. شكل زوين اللهم بارك وانيق في نفس الوقت. كاين هاد الكحل هذا، هادي بالنسبة لهادي راه فيها 4، ماشي 3، 4 4 اللهم بارك. وبالثمن ديال 3 دير 4 ديال البواطات. المنظمات، الشكل زوين، اللون الرخامي، الاسود ولا الاسوداني. ها الشكل ديالهم كما كتشوفوا 4 اللهم بارك، مجموعين فيهم بهاد الرخامه البيضاء وفيهم بهاد الرخامه الكحله، حتى هما 30 درهم، 4 30 درهم. زكا ديال هكا، هادي حتى هي 1 2 3 4، 4 د البواطات série من الصغيرة حتى الكبيرة. ها الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه. بالنسبة للالوان ديال الغطيط راه كيكونوا مختلفين. ها هي البنفسجي، الشيبي، الاخضر والازرق كما كتشوفوا، من الصغيرة حتى الكبيره. حتى هما هادو راه كيخدموا الاتاي، السكر، سنيده، كلش دير فيهم اي حاجة. اي حاجة قدرتي تنظميها في هادي راه مزيانين. كاين هاد البلاستيك ثاني، بلاستيك الصح، شي حاجة غذائية، النقاوه، العبار ديال 5 اطرو ونص ب4 ديال السقطات بحال هادو، شي حاجة اللي ما تخافش منها وفي نفس الوقت يجيو بالجلده ديالهم. هادو ديال العطريه اللي كيكونوا 6 6 6 6. اللون كاين هذا يقدر يخدموا لاي حاجة اخرى من غير كاع العطريه، باش تخدمهم منظمات اخرين. المسائل الاخرى بحال الناس اللي كيديروا ديال لوازم الخياطة ممكن يخدموا. انا ما كنظن ممكن تقترحوا علينا الافكار ديالكم، غير بدعوا بالافكار، ما كاينش تعليق، كاينين بدعوا بالافكار وقولوا لينا باش تستعملوا هادو من غير العطريه، لان اصلا الشركة ديالهم خاصين بالعطريه. ممكن الانسان يزيد يحرك دماغه شوية ويبدع بالافكار، ماشي مشكل. الالوان اللي كاينين هما هادو 6 كيكونوا في هادي، وهادي كما قلت 5. هادي هي جديدة دابا اللي يلاه خارجه، باش ما يكونش الفيديو طويل. كما كتشوفوا البواطات راه كاينين العبارات، اشكال انواع transparent بحال هادي دابا راه ما وريتش. كاين هاد الشكل ovale مستطيل، وفيها المربع وفيها الدائري. ايوا بحال هادو يكونوا 3، شي حاجة صغيرة 3، باكية وحده. هادو راه فيهم كما قلت فيهم ال transparent وفيهم المغلوقين. بغيتي دير شي حاجة ما تكونش كتبان، هي هادي مستطيله. كاين هاد الشكل حتى هو، هادي مفرقه، كيبغيو شي حاجة مفرقه راه كاين هادي على 3 ديال البلايص، واحد البلاصة كبيرة وجوج صغار، تدير فيها الماكلة، الخدمة، شلاضات مثلا. بالنسبة لهادو راه ما بقاش فيهم بزاف lunch box، باقيين هادو ديال ال inox 304، كاينه الكبيرة وكاينه الصغيرة. هادو راه فيهم ال solde، البلاصة هذيك اللي كانت كتباع ب 80 درهم 90 درهم. شفتوا الحجم الكبيرة ماشي الصغيرة، الكبيرة اللهم بارك، راه غا ديال 25 سنتيم، درنا ليها الثمن ديال 60 درهم. اللي فيها ال solde هي وهادو ما بقاوش فيهم بزاف، الاشكال اللي بقاو هما هادو. كل نوع كتلقى 2 pièces 3 د ال pièces هما اللي باقيين فيهم. بعض الموديلات باقي فيهم غير وحده. هادو زوينين الدراري الصغار، شي حاجة نقية وكتسد مزيان، وال inox ديالها لا اغلبية راه فيهم ال inox. باش ما نوضح لكم راه فيهم كاملين فيهم ال inox 304، حتى في المعلقة ديالهم ال inox حاجة نقية اللهم بارك. راه كتشري المعالق كاع ديال الدار وما تلقاهمش بحال هكا. صافي غادي نقطعوا الفيديو باش ما يكونش الفيديو كبير وتشوفوا جميع المنتجات. ومرحبا بكم عند رونوفاكس. بالنسبة للعنوان، الناس اللي كيسولوا على العنوان راه حي السلام ايت عزه، حدا المسجد الكبير ولا قريب المحطة ديال الطاكسيات، ولا حدا المصوير الجزيرة فين كتخلصوا الضو، كلشي هذا ال secteur راه قريب لينا. ومرحبا بكم.